هذه كيما الاخرى. واه كيما هي. هذه. صح، هذه نجم نديرها كاع. واه ديريها كاع. خاطر باش ندير بالزيادة نشري الفطور ندير هكا. البنات كي راكم؟ راهم دايرين حاله بناتي بالماء. اسمو الماء. يا ويلي. الماء راهم يلعبوا بالماء بناتي، قلبوا لي راسي. لقاو الماء وراهم يلعبوا به. البنات كي راكم؟ كي راكم؟ راكم غاية؟ مرحبا سوسو، merci beaucoup عمري. انا راني عطشانة، اني عطشانة. ما تخليش سقاية، تخليها. اني رجقون، هذا وين جيت وقت في رجقون وجيت ماشي نشري المطلوع، نمشي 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 لقيت روحي في رجقون. اني ميتة بالعطش في السخانة في الطريق، وهادو داروا فيا حالة. تمام صافي، جي سليبكي كي تسليبكي لبسنا ايه. كل ما يسيبوا ما يقعدوش يقولوا ماشي هذا وين جينا. واه كي تشوفي. لاباس، واش راكي؟ شكون اللي راه صايم؟ شكون اللي راه فاطر؟ شكون هنجيسا؟ Hangisi? O yok, şimdi bu yarın akşam. يا مشيت قالت لي شوفي ماما، مشينا لرجقون قالت لي شوفي ماما نحط غير رجليا في الماء، غير رجليا الله يخليك. شحال وهي تحلل فيا تحلل فيا، ما كنتش كاع دايرة نهود. قلت لها صحة، دارت رجليها في الماء، عاود قالت لي نقلع la robe، قلعت la robe غتصدي direct. نيشان non نتوما راكم هاربين. ايوا كي راكم؟ كاش توجات؟ بصح البحر معمر على بالك في الغاشي. كنت مستني ما كنت دوك يكون خاوي. انا صايمه صيام في الجنة، ولا قلت البحر ما يكون فيه حتى واحد. بصح والله لا فيه الناس تعوم فيه. صعب بكم. ايوا والناس اللي راها تجي هنايا وتقولي ما قال الله ما قال الرسول. انني صايمه ومشيت ونشوف الناس تعوم بالمايو، كاين اللي تعوم بال deux pièces والدنيا هانيه. بصح سندس كي تلبس هكا débardeur جهنم والقيامه يجيبوها لي بين عينيا. مانيش عارفه نتوما وين راكم ساكنين exact. لا تلمسان دايرين هكا normal ولا مانيش عارفه نتوما وين راكم ساكنين، بالك مش عارفه، الله اعلم. كاش عباسية هنا يكونوا كاينين bien sûr. شريتو لكم السندس وعشرين بصح والو. مين ساعة تجي لتموشنت والله ماني عارفة. انا كي تبان لي اليوم ما كانش باين لي، كنت باش نشري سقايط لبناتي. اني نقول لك لقيت روحي في رجقون. انا ما عندي rendez-vous، ما عندي programme، انا ومزاجي. دوكا بنتي قالت لي ديري لي مقارون، ندير لها مقارون. نغرام هما راهم دايرين الفطور، مش عارفه واش راهم دايرين الفطور. بناتي يموتوا على المقارون، عياو فيا بيتزا بيتزا في الطريق بيتزا، ما لقيت لهمش كاع مبلعين. حسب روحها راه في اسطنبول، حنا عندنا ماشي week-end الجمعة. يا روحي روحي، شوفوا كي مشات عادت 10 دقايق حمارت، حمارتي عندي 10 دقايق مشيتي للبحر ولا غيرتوني والله العظيم لا غلطتهم. بصح الناس تعوم normal، وانا لما يقولوا لي ما قال الله ما قال الرسول الناس تعوم، وكاين بالمايو وكاين اللي بال deux pièces normal. بصح كي يجوك هنايا يقولك سندس روحي ستري روحك. مش عارفه على خاطر تبغي تشوفوها الطبيعة، بالك يشوفوني عريانه ولا الاخر. كاين الرجال يعوم والنساء يعوم والبز يعوم والله. كان زدت غير شوية تما هكا، غير شوية، كان ما جايش ايماني قوي كان راني تبعت بناتي. والله غادي تبعتها. شكون اللي جا؟ واحد. ايوا نصر قولي لهم واسو كي داير لنا الميني. حنا دايرين الدجاج هما داير. دجاج؟ واه. حنا مدبرينه باش نخليوه. الدجاج بعد نخليوه. تقليه ولا في ال four؟ نخليوه. تقليه ما ينبش. تبغي في ال four؟ لا شوفوا نتوما، لا ما هادي شحال بيني وبين نقلي غير ال four. بصح. والله. شوفوا. انا ما ديالك لا بغيتي نخليه ما يجيش طايب مليح. فاش؟ في ال four. ما يجيش طايب مليح؟ لا يطيب لي علامة. حنا توالفنا هكذا. ايوا دوك نشوفو تاعكم. ندير لك واحد القرايط. لا ناكل كيما تاكلوا نتوما. ها؟ وطيبنا الفلفل الصباح. طيب ودرنا الحريره. اكدي لي على ايماني قوي، ايماني قوي كاين بزاف اللي راهم يعوموا دروك. اللي راهم يعوموا ماهوش صايمين. ايوا واسم هذه ما عجباتكش؟ تيبان لك كي تهضري معايا وما كيش صايمه. فين المرة اللي تعرق؟ قالت لك المرة اللي تعرق. وريلو وري الطاطا. واسم ما عجبتكيش؟ تي اصلا ما كيش صايمه، كي صايمه كي قابضه فمك. لا؟ لا زيدوا لها عمرتك. هذاك كنت ديري فيه يدك لداخل. عطي لها حتى الاخر. انا نعجن فيه باش بدات ديري. ها شتي؟ لا راني جبت الخبز شحال من شو غير انا نشوف السميد. فيك بيس فيك بيس فيها واش جايبه مش عارف بيس وبيس 100 مطلوعه جبتها. قالت لك باغية نعجن. تبغي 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 الكوزينة، تبغي العجين، تبغي تموت. قالت لكم البارح شرات واحد السميد، قالت لك عندي الزهر السميد اللي شراتها، قالت لك حتى واحد ما عنده. فرحانة بهذاك السميد. شوفوا اللي يبغي. خلي الخلق. قلت لكم البنات اللي تبغي الكوزينة تبغي، كون تكون حاجة ناقصه زايدة اللي تبغي تبغي، اللي ما تبغيش ما تبغيش. هذه هي. كاين اللي تبغي الكوزينة، كاين اللي ما تبغيش الكوزينة. والله لا شريت شحال مطلوعه وشحال من خبزه. قالت لك لا نمشي نسيي سميت تاع البارح. ودروك انا واش ندير لها؟ واش ماكم مطيبين الناس اللي راها صايمه؟ واش ماكم طيبين؟ شاكم دايرين فطور؟ واه واحد السيد ديال الكبده بحال ياكل ما يسقاوش الصباح. هذوك حسبتهم كاع شريفات ما كان كاين غير يلعبوها، ما عارفاش حتى اليوم وقفت عرفه. حاشا البعض، بصح كاين بزاف عاود لي يعرفوا، غير زهري فيهم انايا هذوك الناس. عاودي لي السؤال. قالت لكم صايب فهمت. قالت لكم واش كاينه منها نغنمو كاينه منها. قالت لكم واش كاينه منها اللي يصوم في وقفه عرفات ويفطر اليوم وغدوه ليه يفطر على الكبده. est-ce que كاينه منها ولا لا؟ قالت لكم pour moi كاينه منها، والله اعلم، انا مانيش فقيها. بصح كاين بالك تعرفين نسقسي، كاين نعرف ناس نعرفهم نساء يعرفوا هاد الصوالح وماني لا نسقسيهم. عطيني حبه الكحله والملح. توم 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 مدقوقه. هذا ديري غبرة. يا غبرة، لا لا غبرة. هذه كتمنا الحبة الكحله، ها الملح، ها الملح. لا دارت جومبو، درتي جومبو. نزيد شوية ملح ياك. عطيني مغرفه. كيما دروك عندي وحده تموت على الطياب، خبز كاين بالزيادة باغية تزيد تعجن. شوفي الا ما كليتيش. شوفيها. انا ناكل، انا ما نقولكش بلي ما ناكلش. انا ما قلتلكش ما ناكلش، انا ناكل، انا يا بدون نقاش. هذا كي انا نبغي الماكلة فيها الثوم ياك. نديوها كيما الخطرة اللي فاتت كمل لي ندير خطره بزاف. وعندها كاين تاع البصله، الا بغيتي البصله ما تبقايش ديري بيديك حطيها، كاين تاع البصله كيف ما الثوم والبصله يابسة. واش رايكم كاينه منها؟ لانها سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، قالت لك كاينه منها. انا قلت لهم على ما اظن كاينه منها. انا ولدي يفطر عليها. الصباح ما يتقهواش. بصح انا هذه jamais لا درتها، نكذب عليكم، انا هذه jamais لا درتها. وقفت على فانسون بصح. هذه حاجة تاع انا عطشانه، انا مانيش جيعانه، انا عطشانة. الماء خاصني ما بارد، ريقي راه ناشف، الريق نتاعي راه ناشف. هاد العام كان يجي رمضان والاخر، درك راه يجي العيد في الصيف في août و juillet، عاد ما تكونش اوت. نشا واش راكي سندس؟ نحبك بزاف، راني صايمه، راني عطشانة، à part ça راني مليحة، à part الصيام. يخرج الصيام تما ستيها. شوفوا كاين شحال من وحده متحجبه، والله اليوم ما راها صايمه، يعني وحده متبرجة ما تصومش، ça veut rien dire. دوك انا هذيك اللي دايرة حجاب ولا دايرة الفراره ما صايماش اليوم، نمشي نسبها، نمشي نعايرها، ولا انا من متبرجة ما نصومش على خاطر هما ما صاموش. غير اللي يذبح، قالت لك لا غير اللي يذبح. ما كايناش بدعة اختي، البارح قالوها. والله ماني عارفه حبيبه، قلت لكم انايا حاجة ما نعرفهاش. واش نقولوا حنا في الصحراء سخانه والصيام، حتى هنا راه سخانه، راها 42 degrés، والله الا هنا تاني راه سخانه ثاني. غادي تزيدي تعمري فيها، تقصيها عمريها. قلت لك الصحراء سخانه. يعني رحنا العوين ياك. ولا لا الطريق شوف دروك هنا في الدار شوية عوين، بصح برا السهل في البحر والبرود هكا بيناتي غيروني. مزيان تلفتو شوية. ما مشاش الغدا. مشاو الغدا وفيها. هادي لا سمتو قلتي ما كي صايمه، واش خبر؟ الا ما صبتيش واش خبر؟ الا كي صايمه لا راكي متبرجة، الا ما صمتيش علاش ما تصوميش؟ يعني ما تسلكيش معاهم. الحمد لله استغفر الله بالعافية ما جيتوش كما قال لك مانيش عارفه اسمها، غادي نقول راني صايمه. كملتي الحريره بكري؟ كملتها بكري وهذاك البر تاعي مشى البر. انا قلت انا غير خذ ما يقدش و ترى الملح هذا هذا هو بوغتا. كاع هذا ما درتيش، هذا ما درتش. شتو كاع كيولتي درت من درت شوية، درت بزاف تجيهم صح. نخليها ولا كتزيدي؟ لا صح. يا مول قال لك بين العصر والمغرب كثر دعاء مستجاب يوم عرفه. مع مراكي راني مع دارنا. كون غير عندنا هكا دار في البحر هكا نقعد في الشط نشوف نتفرج في الغاشي. علامة صح. غير كان غير période. شوفي. مشاو عاود كانوا باغيين نزيد يعاودوا. نقلع لك شوية نحط انا على شاط شاط ما فيش وين ديريه. راها 6. دير محامي يبان شوية ما بقاش بزاف. ها هيا عندك ما بقاش بزاف البنات، ما بقاش. رضا الناس غير لا تدرك هكا باش تقولي لي واه يا صومي وان شاء الله تدعي ولي عاودت لك المغرب والعشاء الدعاء مستجاب، قولوا يا ربي سندس كما قالت دير الحجاب وسرها وكاع. لا ما تشاويش اتشابرج وشيا وشو هذا يا ابن عمي يا ابن عمي يا ابن عمي، لا حول ولا قوة الا بالله. ويلي حاشا البعض الناس كيما قال واحد حاشا البعض انواع. عاود قالت لك الصوم تصوم بدون صلاة، روحي باتي معايا وعيشي معايا، ولا كي تبغي كي نجي ماشية نصلي ندير live نصلي وانا وياك، ولا كش ما بغيتي قولي لي حاجة اللي ترضيك انت باش تريحك زعما نديرها لاختي. زعما انت كي تصلي في الوقت انت من live ل live، déjà دروك روحي ديري قالت لك بين المغرب وبين العصر والمغرب دعاء مستجاب، شنو كديري عندي في ال live؟ روحي قراي القران. شنو كيبان؟ ها؟ لا ما نعرفتنيش راني نهضر، هي تعبر وانا اللي نعبر. نيشان هي راه تقول لي عندها وانا نقول لي عندها، عندي علاش تقلقني؟ انا راني صايمه، راني صايمه لربي باش نصوم لها ليها، بغى ربي يتقبل لي يتقبل لي، ما بغاش يتقبل لي بيني بين مولايا. انتيا فاش جيتي؟ سخانه وينيس merci beaucoup. سخانه سخانه كيفاش ديري الخبز نصيرة؟ انا نصير راسي رجع. كي يجي النهار الاول الزوج الثالث هذا الحمد لله انا ما شربتش قهوة، قهوة خاطيني. بصح ايوا واش درتو؟ ايوا نحط لكم تاكلوا ماما؟ هي قعدوا قعدوا باش شحال ما ديرش مقاله. ملي جاو ما درتش لهمش مقاله. لا لا خاصك تاعها نتحرك العسل. كاين هنايا نفس هذا الشكل بصح. انا هاي دايمي دا، انا دايمي دا. دا؟ دايمي دا. علاش؟ ما Anne, iki tane bir araba nerede var? Onun kahvesi nerede? Gel! Hadi gidelim. شا طيبتو البنات؟ شاكم موجدين؟ قال لك روحي تدعي على كي حلال الله تجري نيشان عندك الصح، روحي دعي عشان تفرجي فيا. انا ما على باليش هاد المعلومة، كي تفرجي فيا روحي دعي من دروك تدعي تاع المغرب رمضان. شوفوا الخبز نعطيكم الغسل. خبز يامور اوف سخانه سخانه سخانه. كتخدم حاجة؟ لا انا عيطت لها ديتها الحانوت وفات لي على بالك وني ماشي نرفد القرعة هكا ونشرب. تعرفي الماء وسخانه شربه شطيطحه دجاج بصحاتكم، طعام بالمرقه الحمراء والخضراء. هذا فطور، الفطور ولا الفطور اللي راه صايم؟ هذا فطور اللي فطرتي الشربه. وانا قلت هاد الجمعة قلت على ما ناكل طعام بالزبيب، قالوا لي غدا وقت عرفه تصومي. خبز. والله معاني متوحشه الطعام بالزبيب، قلت غدا زعما لليوم ناكل طعام بالزبيب ندير فيه حاله. تسعة ما قلتش ان شاء الله. بصح ما عنديش. لا معليش. اللحم تاع الخروف. خبز. يا عمر ندير لك تفطري؟ مازال ما شبعتيش؟ ما شبعتيش ما جعتيش؟ مطلق ولا متحجبه ولا متبرجة. كان غير ما رانيش نشوفكم برا، كان غير ما رانيش نشوف برا. اللي يشوفكم في السوشيال ميديا يقول عندي ما ندي. تعيدي هنا ولا نعيد هنا؟ وين؟ برافو برافو. هاك ما شفتهاش كاع دايرة معلق. هاي شوية راه العوين شوية سخانه البنات، سخانه نعشا. شوفي بسم الله تطلع باش تاعها في الماء وقعدت. دوك يضربها البرد، دوك يضربك البرد. déjà راه ولات حمرا كي الطوماطيجه بركا يا مور. اليف اليف بركاي. جبت الماء سخوي على راسها. انت فاهمه؟ ها قلت لها انني متبرجة وقلبك مريض. تفو متحجبه. حتى واحد ما كمل واسمكم تسناو، واسمكم حاسبين كاع المتحجبات normal. كاين اللي الله يبارك تدي منهم المثل وتغير منهم وتقول يا ربي يهديني كيما هما. كاين الناس تقول لا الحمد لله نقعد كيما هكا وما نديرش كيفها. كل واحد وكيفاش. خصش روحي للدار ما ديريناش نهار. راني في دارنا، بالك عندهم. راني في الدار. واش درتو فطور؟ الفريت والدجاج والحريره والفلفل والسلطة. الله يتقبل دعونا معاكم ان شاء الله. ربي يوفقنا ما كتمنى ان شاء الله يهدينا. عيدكم مبارك، كل عام وانتم الامة العربية والاسلامية بخير يا رب. ميرسي الحمد لله. الله يحفظك ويرعاك يا رب يا حبوبتي. نموت فيك سندس. انا تاني وصال سينيورتا. merci beaucoup عمري. البنات اللي راهم يسقسيو على النجوم قدام j'adore ثم تلقاو les étoiles. اني 2%. مازال باقي ليه. اللي يبغي يبعث لي، اللي يكون عنده gratuit. والله تعجبيني سندس صريحه واقعية. هذا هو الواقع. حسب هادو اللي نصهم اللي راهم عايشين في الاحلام والاوهام ولا علاقة بالحقيقة. كي تشوفي تخرجي برا يفيقوا بالحقيقة. صافي مسكينه راها في السمش، راها طالعه العام اللايف ورافده جلابسها من جهة لجهة وتفليكسي منا ومنا مسكينه، وهي هذا ما عندها. امي الغالية merci beaucoup فاطمة يحفظك. عبدو ما نديروش عليهم، كاين السخانه اللي ضربتها. كاين الناس اللي مازال ما شافوش البحر، اقسم بالله العلي العظيم. نعرف ناس ترى كنت نهضر مع وحده من les fans تاعي قالت لي سندس انا منك شفت البحر. قلت لها jamais لا شفتي؟ قالت لي لا jamais لا مشاو. كيف يحسن نعاونهم هادو اللي راهم يسبوا، بالك تلقايها من الدار ما خرجتش، تلقايها jamais لا شافت. لا غالب دوكا هذا مور الكاميرا. كاين اللي عجب المعجب وصافي كيحاسبه. قالت لك ناس تاع فرنسا، انا مشيت تاع فرنسا، هذيك سوريا تاع فرنسا، هذه ناس تاع الجزائر. قيلتو كاع قيلتو. شربت عدس ودجاج طيطحه وسلطة مصحتكم. وداود فتحي ميرسي. انا من البيض وفي خاطري نتلاقاو. البيض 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 بعيدة، البيض بعيدة. بس علاش دخلوا رواحكم في الناس؟ كل واحد وهو حر في روحه. ام غاده merci beaucoup عمري. ديري لنا نهار نتلاقاو في تلمسان. ندير لكم وين راكم باغيين نتلاقاو ما بلاصة. اول ما نتواصل معكم متابعين انا انتيا غادي تمرضي انتيا. شوفي تسمخي شعرك ناكلو صاي. واحد ياكلني. واحد ياكليني. واحد تاكليني. شتي لسانها. واحد تاكليني. يعني ندير وواحد ياكليني. لا لا ما بديش عليهم، راهم عايشين في الدواير وين كاين العجب. ايوا وتلقايها هي تخرج مع ولد عمها، وولد عمها يكون متزوج يطيح بنت خالته، وبنت خالته طايحة بنت عمته. وهذه هي، راكم عارفين. بلا ما نكمل لكم احنا صايمين كما قال لكم، بلا ما نهضروا عندكم راكم عارفين، بلا ما نزيدو نكملوا. على خاطر مشيت ليهم البحر كاين بزاف اللي متحجبين، هذيك اللي سلمت عليها نقول لها بوسه كبيرة ليك، كانت قاعدة en famille. كاين بزاف الرجال كانوا قاعدين، وكانوا قاعدين ثاني اللي يعوموا بالمايو، باش حتى واحد يرونجا واحد، كل واحد قابط بلاصته. هنايا انسى اكثر من الرجال، روحي استري روحك، روحي استري روحك، روحي استري روحك. عاود قلت كان ندير لهم هنايا ال live، ايوا هو اسمي غادي يسرا واسم تفهمي والو. على بها يقول لك السوشيال هي غير الواقع، تلقاي الواقع شيء والسوشيال ميديا شيء اخر. شوفيهم هنايا تقولوا حنا الايرانيين شتيهم كاع دايرين la foulard، عندهم obligatoire الفورانه تحطها فوق راسها، هادوك ايرانيين بصح كاع حاطين. حتى هي كي تخرج من هذيك البلاد من الايران يلبسوا، وانا كاع الايرانيين اللي نعرفهم عندهم obligatoire هذيك la foulard، بصح كي تخرج تلبس كي تبغي. باغي جينا ايرانيين نقولوا بالك ساعة. مشيت للرجقور، انا بغيت نشري سطايط البنات، ما بيتش بروحي، لقيت في راسي في الرجقور. شريت المطلوع، شريت الخبز، شريت سطايط هذوك اللي على اللي يبيعوا في الطريق. هي هذيك هي، لقيت روحي في الرجقون. هي قلت كي وصلت بنتي نوريهم، ما ندخل للرجقون داخل نوري لهم البحر. كي وريت ليها مرو الي قالت لي صح ندير غير رجلي يا ماما الله يخليك، روحي نقاريو هنايا ونمشيو. قلت لها صحة. دخلتها عشاو كيما هذوك اللي jamais ولا دخلوا للبحر ولا لا بناتي. قالت لي نقلع باش ما نوسخش la robe، قلعت لها باش ما نوسخش la robe، دارت تيو. قعدت واحد 15 دقائق خليتهم يلعبوا بالماء وعاودوا لينا، وليت direct للدار. مشيت كوافيت شعري وجيت. ايوا هذا ما كان البنات. ان شاء الله ربي يعطيك الدريه الصالحة يا ربي. ارواحي لتموشنت مرحبا، يسلمك عمري، ترحب بك الجنة. روحي البورسيني جاية ان شاء الله. ديري لي يخرج عليك واش يقودهم فيك. راني نجي لولاد ميمون اذا نتلاقاو ان شاء الله. علاش ما كيش ديري live مع ماماك وغزلان؟ ماما وغزلان راهم في دار وانا راني في دارنا، عندنا زوج ديار. انا راني في الدار اللي كبرت فيها وتربيت فيها، راني في الدار با الله يرحمه. كراميل نموت على ناس جيجك. شوفي دين الاسلام واش يقول، طبقي على راسك سلاف الله يحفظك، طبقي على راسك صاي. غير خليني ندخل جهنم، غير خليني اللي قابله. راكي تهبلي الله يسلمك. قلت لك كي كنت في الطريق تفرجت الفيديو كيفاش كنتي رقيقه وانا كنت صغيرة. السيدة تاع محمد البارح كانت كاينه accident في الطريق البنات، مزيان اللي ما فيهاش الموت. ديري نهار روحي لتموشنت وقولي لنا وين نتلاقاو في تموشنت. راني صايمه، راني عطشانة. واه قالت لها طنطا شري لنا البيتزا بالعين، ما لقيت لهمش كاع بالعين. من بعد شافوا الطريق هذيك الدرا، شرينا الدرا، شرينا الدرا ومشوي. انا كنت حاسبه كيما الترك يبيعوا اللي مشوي واللي مغلي. قلت له عطيني المغلي، قال لي ما كانش، قال لي هذا مالح ومشوي ما يبغيوهش، يبغيو المغلي طري، ما يبغيوش المشوي، هو عنده غير المشوي. قال لي شوفي هذا الطري كاع ما تلقايش المالح، تلقاي غير المشوي في الماء، وفي الماء دايرينه في وسط الماء. وعلاش دايرينه في الماء؟ باش ما يقصحش. لا باش يقبض فيه الملح. كيديروه اول مرة نشوفها. خاطر كي ديريه هكا وديريه هذه ما يقبضش فيه الماء، ما يقبضش الملوحيه في القلب. انا كي يدير لك تمتم سيامك في الجنة نتوما ثاني اجمعين. انا ما عجبنيش تاع الترك. كارولين صباح كانت تهضر عليك في الخير، الله يسلمك. واسم كاع ما تفرجتش. انا كارولين نبغيها. تحكموش الناس غير المظاهر، واش داروا واش ما داروش. ولا تلقاي وحده هكا خرجتها لكم طاي طاي، احسن وحده دير كلشي ارض ارض، ولا لا؟ par exemple الا دارت هكا الصديق ولا الصاحب ولا شي هكا تعيطوا، ولا كتقدر ما توريولكمش في السوشيال ميديا وتحسبوها راه عاد بوحدها وعادي. كاين ناس اللي يحكموا كيما دروك راني صايمه وراني لابسه la robe، قالت لك انت متبرجة واش تصومي؟ تصومي وانت متبرجة، تصومي وما تصليش، تصومي وانت بالطفار. او لا لا، الحمد لله اللي ما جيتوش ربي، استغفر الله بالغفور. انا jamais شريت عليهم، بناتي بغاو داري يشريو في الترك يموتوا على الدرا، حتى شريت لهم قاطه قلنا فريجيدار، شريت لهم القوابس هكا، شريت لهم بقاو يبكيو، شريت لهم هذوك القوابس اللي يجيو في السلاطه، شريتهم هذوك. روحي عندي لداري في تموشنت نبعث لك في الخاص. صحيتي يا عمري، حفظك، بارك الله فيك. سندس انا طفله من قسنطينه وعروسه على باب ربي، ما لقيتش اللي يعاوني، لو كان بحويجه برك، لو كان تقدري تعاونيني ربي يجازيك. انا اختي تاني راه عندها العرس وما بقالهاش بزاف، راني نعاون في اختي. راكي صايمه زعما اميره، زعما كان راني فاطره، علاش زعما كي نكذب عليك انايا ونقول لك راني صايمه، علاش زعما غادي تموتي عليا وتولي تعشقي فيا وتولي سندس ولا ما كان؟ زعما واش من الفايدة الا كذبت عليك؟ واش من الفايدة؟ الشعب شوية ماشي normal والله العظيم كاين شي عباد لا حول ولا قوة الا بالله. زعما دروك انني كذبت عليك ومانيش صايمه، هي واسم كاين، علاش نجي نكذب عليك؟ واش من فايده عندي؟ واش من ربح عندي؟ راني كليت، راني صايمه، راني صايمه. دخلك الجنة ما واو، هي صايمه وانتم فاطرين، والله لا نيشان. نسيت على ال live كاع شمس الدين، والله لا نيشان كاع شمس الدين، اقسم بالله العظيم لا شمس الدين. وينكم باغيين نتلاقاو في تلمسان؟ شو خلاو حسن ما كانش هنا اللي تغسلو، اللي تغسلو لا كانوا هنايا وطلعتهم، هذيك طويتهم اللي كانوا طويت كي نجيب لها اللي صايمين الطيروح. نقعد كيما هكا، كيما هكذا. ربي يتقبل لي، تقبل لي، ما تقبليش بيني وبين مولاي. انت يا شدخلك، شدخلك. نستر روحي، قالت شدخلك، نستر روحي، ما نسترش روحي. علاش انتي وايه؟ صايمه مانيش صايمه، اسحبوا كلامي، صايمه مانيش صايمه. وعلامة العوين، علامة يا العوين راه شوية. كاين الدبان ماشي لا، كاين الدبان. بالك نرقد شوي. نوضي لبسي السليفه، نوضي. شو نرقد؟ واه نوضي لبسي. اي. ايه عيب. روحي لهنايا. روحي لبسي لبسي. روحي روحي. تعودي ديري هكا. واش تقولي؟ لبسي، لا انتي لبسي هاكي، لبسي لها هاكي. روحي قعدي هنايا. صاي خليها خليها، صاي صاي. عندك الحق. واش؟ هاي العوين، شتي العوين. One, two, three.